السلام عليكم غالياتي، واش راكم، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في الفيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جبت لكم حمام العروسة، حمام بنتي، ربي يهنيها، ربي يصلح لها ان شاء الله. حبيت نشارك معاكم الفرحة تاعي والفرحه تاعها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا. احنا في الشرق نديروا حمام العروسة، كي تجي العروسة دير حنتها ولا تجي تروح يديروا لها حمام العروسة، تروح هي وصحاباتها للحمام مع بعضاهم، يعني تروح هي وصحاباتها. بصح انا بنتي تكره الحمام، ما تحبش تروح، دارته في الدار غير هي ومرت خوها، وانا يعني كنت انا معاهم، يعني ما عرضتش حتى واحدة. احنا في جهة الشرق البنات يديروا حمام العروسة، تعرض صحاباتها حباباتها ويروحوا كامل جيرانها، يعني البنات كل يتلموا ويروحوا يديروا جو في الحمام. بصح العادات هذوما شوية بداو يعني ينداثروا هنا، ما عادوش ياسر، قليل اللي عاد يديروا هنا. شوفوا البنات، نعت لكم واش لبست، حبت تدير هكا، تصور معاكم وتشو دير حمام العروسة، وهي غير هي ومرت خوها، باش تقعد لها souvenir. تعرفوا، يعني حمام العروسة احنا نديروه في جهة الشرق. حبيت نشارك معاكم البنات، خليكم، شوفوا لبست العباءة هذه، هزت القفة هذه، ال éventail، ال sabot، كيما هيك البنات. راح نخليكم مع المقتطفات كامل البنات، تشوفوا حمام العروسة والتقاليد تاعنا تاع جهة الشرق كيفاه نديرو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو البنات، واللي عجبتها تبارطاجي القناة وتفعل، ودير j'aime للفيديو، واللي ما زالت ما اشتركتش تشترك وتفعل الجرس. نخليكم مع المقتطفات ونرجع لكم. ايه خالية زغرتي يما راهي جات ليلة لبناتها، كملت اللمة راني مع شريكة لحياتها. زغرتي يما راهي جات ليلة لبناتها، كملت اللمة راني مع شريكة لحياتها. وهيه خالية يبغيني وما يخلينيش، هي مغزلية غير هي اللي معاها نعيشها. نفرح ونطير عرسي الليلة راهو قايمة، لأمي ما تزغرت من الفرحة تبكي وتسلمها. نفرح ونطير عرسي الليلة راهو قايمة، لأمي ما تزغرت من الفرحة تبكي وتسلمها. وانا فرحان مع صحابي القصبة والعودة، وعرسي زاهي بالخيالة والبارودة. وانا فرحان مع صحابي القصبة والعودة، وعرسي زاهي بالخيالة والبارودة. ايه خالية إيه ويبغيني وما يخلينيش، يا مغزلية إيه وغير هي اللي معاها نعيش. وهيه خالية إيه ويبغيني وما يخلينيش، يا مغزلية إيه وغير هي اللي معاها نعيش. يغسلي الاسمر يما بيه ومسريرة، يذهب معايا حبيتو ليت الحرارة. يغسلي الاسمر يما بيه ومسريرة، يذهب معايا حبيتو ليت الحرارة. يا عمري وردة بهيا وسط النوارة، كملت القدة واليوم راهي في الدارة. يا عمري وردة بهيا وسط النوارة، كملت القدة واليوم عندي في الدارة. ايه خالية يبغيني وما يخلينيش، هي مغزالية غير هي اللي معاها نعيش. وهي خالية إيه ويبغيني وما يخلينيش، هي مغزالية غير هي اللي معاها نعيش. خليتكم البنات مع المقتطفات هذا وراح رجعت لكم للفيديو. حبيت نحكي لكم شوية على حمام العروسة اللي نديروه حنا في الشرق الجزائري. هنا كما قلت لكم، العروسة كي يوصل وقت عرسها ولا حنتها تروح هي وصحاباتها، تروح هي وحباباتها، جيرانها، البنات كامل تلمهم ويروحوا للحمام يديروا حمام. يعني اللي ما يعرفوش من جهة. من جهة خلاف، يعني ما عندهمش حمام العروسة. احنا في جهة الشرق نديروا حمام العروسة كيما هكا البنات، تقعد لها souvenir، يقعدوا يروحوا مع بعضاهم، وكي يروحوا يتغدوا في دار العروسة كامل ويزيدوا يزهاو يعني مده، وكل واحد يتفرقوا. الغدوه تكون الحنة تاع العروسة ان شاء الله. راح نشارك خواتاتي وحباباتي بالعرس تاع بنتي كامل، بحنتها بتصديرتها، تشوفوا واش راح تدير، واش راح وجدنا كاطو. راني نصور ونحط لكم الايامات الجاية باذن الله. راهو هذا نهار قبل الحنة تاع بيت، كيما يقولوا تاع بيت بويها، احنا نقولوا بيت بوي العروسة. هذا الحمام ديروا نهار ولا نهارين قبل تروح فيه من الحمام، بما انه بنتي ما تحبش تروح الحمام، يعني دارته عند مرت خوها في الدوش، دارته هي وياها باش يقعد لها souvenir. هذا هو حمام العروسة اللي ديروا العروسة عندنا. هنا نصلوا ونسلموا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. شوفوا البنات، حبيت نشارك معاكم فرحه بنتي، اللي تعود عروسه ننصحها اي حاجة في خاطرك ديريها، مش راح تتزوجي زوز مرات، مش راح تروحي يعني تعاودي كما يقولوا العرس مرتين والاخر. ان شاء الله بزيان السعد، ان شاء الله البرنوس ستر لكل وحده متمنيه، ان شاء الله بالهنا لكل وحده متزوجة. ونقول لكم هذا هو حمام العروسة، حبيت نشاركه معاكم، حبيت نشارك فرحه بنتي معاكم، وادعوا لها البنات بالهنا بزيان السعد ان شاء الله. وما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم الى الفيديو الجاي باذن الله. راح نحاول نشارك معاكم تفاصيل عرس بنتي كامل، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، والى الملتقى باذن الله. سلام. خالية زغرتي يما راهي جات ليلة لبناتها، كملت اللمة راني مع شريكة لحياتها. زغرتي يما راهي جات ليلة لبناتها، كملت اللمة راني مع شريكة لحياتها. وهي خالية يبغيني وما يخلينيش، هي مغزلية غير هي اللي معاها نعيشها. نفرح ونطير عرسي الليلة راهو قايمة، لأمي ما تزغرت من الفرحة تبكي وتسلمها. نفرح ونطير عرسي الليلة راهو قايمة، لأمي ما تزغرت من الفرحة تبكي وتسلمها. وانا فرحان مع اصحابي القصبة والعودة، وعرسي زاهي بالخيالة والبارودة. وانا فرحان مع اصحابي القصبة والعودة، وعرسي زاهي بالخيالة والبارودة. ايه خالية إيه ويبغيني وما يخلينيش، يا مغزلية إيه وغير هي اللي معاها نعيش. وهي خالية إيه ويبغيني وما يخلينيش، يا مغزلية إيه وغير هي اللي معاها نعيش. يغسلي الاسمر يما بيه ومسريرة، يذهب معايا حبيتو ليت الحرارة. يغسلي الاسمر يما بيه ومسريرة، يذهب معايا حبيتو ليت الحرارة. يا عمري وردة بهيا وسط النوارة، كملت القدة واليوم راهي في الدارة. يا عمري وردة بهيا وسط النوارة، كملت القدة واليوم عندي في الدارة. ايه خالية يبغيني وما يخلينيش، هي مغزالية غير هي اللي معاها نعيش. وهي خالية إيه ويبغيني وما يخلينيش، هي مغزالية غير هي اللي معاها نعيش. زغرتي يما راهي جات ليلة لبناتها، كملت اللمة راني مع شريكة لحياتها. زغرتي يما.